بسم الله الرحمن الرحيم. وصفة سحرية مجربة من قناة الطب الشعبي لعلاج السعال. إن الكركم من أكثر الأعشاب الطبيعية التي لها فوائد صحية عديدة، منها أنه مضاد للالتهابات والجراثيم، ويمكن إضافة الكركم إلى الطعام أو شرب ماء الكركم الذي له فوائد عديدة خاصة في علاج السعال. ومن خلال قناة الطب الشعبي نقدم لكم تلك الوصفة السحرية الرائعة. بداية مع فوائد ماء الكركم. إن ماء الكركم مضاد للالتهابات، إذ يحتوي الكركم على مادة الكركمين، وهو مركب له خواص مضادة للالتهابات، وتشبه قوة الكركمين في التعامل مع الالتهاب مع قوة الأدوية. إن ماء الكركم يحسن صحة الدماغ، إذ يحتوي الكركمين على التعامل مع مرض الزهايمر والخرف، ويخلصك من المعادن التي تشكل خطرا على الدماغ، ويساعد على تجديد خلايا الدماغ. كما أن الكركم يحسن صحة القلب ويخلصك من الكوليسترول الضار، إذ يعمل الكركمين الموجود في الكركم بعدة طرق مميزة في التعامل مع صحة القلب، منها أنه يعمل كمضاد للأكسدة لمنع الكوليسترول الضار في الجسم. وعندما يتم تقليل كميات الكوليسترول الضار يمكن أن يحقق صحة أفضل للقلب والأوعية الدموية. ماء الكركم مفيد لصحة الكبد. إن ماء الكركم يخفض إنزيمات الكبد ويحسن وظائفه، ويقلل من احتمال الإصابة بمرض الكبد الدهني. كما أن ماء الكركم يعالج التهاب المفاصل. أثبتت الدراسات الطبية الحديثة أن الكركمين الموجود في الكركم يقلل التهاب المفاصل الروماتويدي بسبب خواصه المضادة للالتهاب. كما أن مياه الكركم غنية بالفيتامينات والمعادن. بصرف النظر هناك قائمة طويلة من الفيتامينات والمعادن الموجودة داخل الكركم، مثل الحديد والألياف وفيتامين ب6 والنحاس، وكذلك البوتاسيوم. وفيما يتعلق بالحديد، فعليك أخذ ملعقتان صغيرتان من الكركم، إذ هما يشكلان بالفعل 10% من كمية الحديد اليومية الموصى بها. والآن مع ماء الكركم لعلاج السعال. يزيد الكركم من إنتاج المخاط، إذ تؤدي زيادة مستويات المخاط إلى إزالة الميكروبات التي تسد الجهاز التنفسي تلقائيا،
بالإضافة إلى ذلك وظائف الكركم المضادة للفيروسات ومضادة للالتهابات تدعم أيضا هذه الوظيفة في القضاء على السعال. طريقة عمل وصفة ماء الكركم لعلاج السعال. المكونات: 1 كوب من الماء، 1 ملعقة من مسحوق الكركم. طريقة التحضير: اجمع كل المكونات السابق ذكرها وامزج مسحوق الكركم في الماء، ثم قم بتقليب الخليط جيدا، ويمكن أن تضيف عسل النحل لتحليته. شكرا لكم، مع تحيات قناة الطب الشعبي، إلى اللقاء.